السلام عليكم خوتي، معكم شيخ النور. في الفيديو تاع اليوم راح نكون على الكذب. هذا خيرته parce que قالوا لي في les commentaires دير لنا sujet على الكذب، جيت حنا ندير لكم sujet على الكذب. المهم الفيديو تاع اليوم درتو خصيصا لهذوك اللي مالفين يكذبوا بصح يقولوا لكم ما كذبتش. بصح انايا jamais كذبت. شيا انت jamais كذبت، راه لا نلبزك، راه. الحاجة اللي تحيرني في les parents هما يعلموك تكذب بصح هما ما فاقوش، قادر هكا يعلموك. با عيد تعمي حسين. عيد تعمي حسين. حسين قولوني ما كانش. عمي حسين قالك باباني ما كانش. الحاجة اللي تحيرني ثاني هي الجار يكذب على الجار، الام تكذب على راجلها، الاخ يكذب على خوه، يكذبوا. مسك تجيك الام هذيك ولا الاب، شوفوا بليدي او ما تزيدش تكذب، parce que كون تزيد تكذب ويديك ربي للنار. بصح انت يا با كل يوم تكذب. انا ما نكذبش، انا ما يدينيش ربي للنار. ما زلت باباك تكذب. شيا ما زيدش نكذب. وكاين هذوك اللي يكذبوا كذبه باه يسلكوا روحهم برك. شوف انت عند احسن الصفات الصفة وانت ما عطاوكش لي كنت تمسخر بيا درك. انا الشيخه زيدت. كيفاه زيدت هذا؟ هي عندها شهر من اللي زيدت. هي وحده اخرى. كفاه وحده اخرى راك تمسخر بيا، كفاه هي زيدت ما صحتش الاوراق وزاد جات وحده زاد زيدت، راك تقصر بيا درك انت. كان هذوك اللي يحبوا غير يكذبوا، شغل هويته هو الكذب. وانت الكبش تاعكم. الكبش تاعنا شوف تقول احكي لك تاع منول بو. شوف الكبش تاعنا تاع منول عنده قران على بالك قداه 300 راس، هيك 300 راس جاي هكا طالع من هنا 300 راس خارج القرون تاعو. شوف بلا ما نكذبوا، باه ما نكذبوش على بعضنا، بالك 300 راس ونص ولا 300 راس و75، فهمت؟ bon خرجتو انا ليلة العيد ولا قبل بالك يومين ولا 3 ايام، خرجتو للحومه للحي، خرجتو شغل داقيت مع واحد، تقابلت معاه وشغل هو تقابل الكبش تاعي تقابل مع الكبش تاعو ويكروشي contre 25 كبش. الاولى قتل الاول سيح له الدم تاعي بالقرون تاعي، زيد الثاني وزاد يحط له الثالثة الرابعة الخامسة السادسة السابعة، فلقوا فيهم. ما ديك تقابل مع من؟ ها من في رايك الكبش الاخر هذاك تاع من في رايك؟ تاع بوبو، الكبش تاع بوبو هذاك الكبير تاع منول هذاك. ترى كيفاه ويضربوا الكبش تاع بوبو، يضرب الكبش تاعي يعطيه بدقة، وي الكبش تاعي كفاه طاح. اش كي طاح هبطت له الدمعة، بقيت نشوف معاه هو باقي يشوف معايا، زد طاحت لي الدمعة. مسك لقاه ناض وحده راح يجري ويجري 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 ويحط الكبش تاع بوبو دف ويحط له الدقة، دماغه طيرهولو، ساح له الدم من القرون، القرون كسرهولو هك هك هك، ولا ما عندوش قرون هذاك، عنده غير قرن. عندك شهودة؟ عندي شهود bien sûr. شوف هذاك ابو احمد بن قرطاسه اللي تكون في الانجليزي. ايوا هذاك هو بالذات اللي عنده 20 سنة. ايوا هذاك هو بالذات. كيف وصل له حتى الخبر؟ الخبر كيف وصل له؟ يبين يا ولدي يا ديك طاقة. اش بيك نبعث له الفيديو، نبعث له الفيديو كيف يتفرجوا. وشت هذاك الثاني الاخر كيف يسميوه؟ لا عيسى هذاك اللي مات اللي عنده 3 سنين. ايوه هذاك الثاني على بالو اللي عنده 3 سنين من اللي مات هذاك. فوصل له الخبر هو ميت. باينة كونيكتيت معاه، حلت القبر وكونيكتيت معاه، قلت له واني منهم هي، فهمت؟ لامين اللي داك في الترك هذا اللي عنده 5 سنين. هذاك 5 سنين خاطئ، لما تاع اللي عنده 10 سنين وهو في الترك. ها هذاك ثاني كان شاهد. فوصل له حتى الخبر. فوصل له، يعني قلت لك connecté معاها ولدي، ندير نبعث له البث المباشر، البث المباشر نصوره وهو يبان وانا نبان والكبش يبان وكلش كلش، فهمت؟ بصح عجبتني الدقة الاخر هذا تاع اللي عطيتو البوبو هذيك دف ويحط له اش كيحط له ورقدو في الارض، طاح ولدي تاع بوبو، بوبو تكسر القرون تاعو، الدم يسيل منيه، ربحت منيه، طلعت للدار فرحان كلش. الله يبارك، يقول الله يبارك، الله يبارك، قول نحط لك الله يبارك. وكاين وحايده شفت الكذب يمشي لهم في العروق، يمشي لهم في العروق. انت اللي كذبت لي ساندويتش تاعي. ها انت اللي كذبت لي ساندويتش تاعي. وين اللي كان فوق اللي قدام التلفزيون هذاك؟ ايه وفيه المايونيز والملح بزاف والسكالوب ثاني خاطيني. وكاين الكذب تاع البنات على بالكم impossible impossible يتفهم، عندهم واحد الكذب عجب عجب. لا بخير، لا الحمد لله. واش لا الحمد لله. وانتوما على بالك باللي جوني خطبوني عبالك 20 واحد جاو خطبوني، بصح انا ما قبلتش، والله ما قبلت بالواحد، والله اللي يجي نقول له يا طير طير، والله ما قبلت حتى بواحد. 20 واحد يسيا 20 واحد في سمانه، ما قبلتش بهم خلاص، كاع طيشتهم. المهم هاني باكو ساويين جبتهم في كندا، فرنسا، الترك، الالمان. هي انتي مهبوله نروح la Chine، ما نجوش les vacances تما في la Chine، انا نجوز راه في الالمان والبرتغال وفرنسا وكندا وكي تعرفي، والترك، تونس، كي تعرفي. ايا مالا صحة، تبقاي على خير، في الامان. صح بابا ما نعرف انا كذبت عليها، انا les vacances تاعي على بالك جوزتهم على بالك بينا غير في الماعن. تقول ما وانت درك عندك شهر من تدخل الصيف وانت ما عطاوكش les bulletins، تمسخر بيا. الشيخه يزيدت وما صحتناش الاوراق. كيفاه تبقى تكذب عليا؟ درك عندك الشيخه عندها شهر ملي زيدت. اي وحده اخرى. فين وحده خلاف؟ انت درك راك تمسخر بيا، قول راك تمسخر بيا. عطيتهم كيف غاشيتو.